الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص الأسنان السوداء في منامه في المنام علامة على نزاعات وخصومات كبيرة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن أسنانه كانت بيضاء وتبدلت إلى سوداء في المنام علامة على تبديل حاله للأسوأ في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن هناك خطوط سوداء ظهرت على أسنانه علامة على عقبات كثيرة سوف تحدث له في حياته الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. تغيير لون الأسنان الأمامية في المنام علامة على الوقوع في مشاكل مع الناس وأزمات مع الناس، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن تغيير أسنانه للون الأسود السفلية، الأسنان السفلية اللي هي اللي تحت يعني تتغير للأسود، علامة أنه سوف يقع في خصومة وسوف تطول هذه الخصومة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما سقوط الأسنان السوداء يدل على مرض يطول، والله عز وجل أعلى وأعلم. ومن رأى أن أسنانه السوداء تسقط مع وجع فهذا يدل على خسارة شيء ما لديه في الواقع، والله أعلى وأعلم. وإذا رأى الشخص أن أسنان سوداء تسقط في يده في المنام علامة على خسارة يحدث له في الحياة، والله أعلى وأعلم. وإذا رأى الشخص أن أسنانه السوداء تسقط في المنام ومعها دم علامة على فساد أحواله وتبديل حاله للأسوأ في الحياة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص شخصا آخر أسنانه سوداء علامة أن سريرته فاسدة وأحواله سوف تكون أسوأ الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأيت امرأة تعرفها أسنانها سوداء في المنام علامة على وقوع هذه المرأة في الفتن في الواقع، والله أعلى وأعلم. إذا رأيت أسنان الميت سوداء في المنام علامة أن صاحب الرؤيا له ذنوب كثيرة في الواقع، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. اليوم بيبدأ من أول المغرب العند غروب الشمس، يعني من أول طلوع الفجر العند غروب الشمس. سبحان الله بحمده لو قلتها مستمر مش واخدة معاك 5 دقايق أو 7 دقايق، يعني سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمده، وهكذا تفضل تكررها.